كيفك يا حسين؟ منيح. شو اخبارك؟ منيح. شو صار معك؟ كنا امبارح انا وبيي جبنا دجاج، عملنا الصبح جبنا انا وخيي، جبت اثنين انا واثنين خيي، قمنا جينا الصبح بدنا نفتح لهم. ايه. امو جايين، جايبين لهم اكل عشان ياكلوا، قامت اجت دجاجتي لإلي وهربت هيك، ورحت الحقها هونيك، هربت. لوين لهونيك يعني؟ عند اليهود. على السياج؟ ايه. ايه. على الخط. ايه. قمت بدك تكمشي؟ قمت بدي القطة، قاموا اجوا اليهود من ورا الستر وصاروا من خوفهم يقوسوا على السما وعلى الهوا وانت خفت؟ لا ما خفتش. ليه؟ خفتش عشان بدي الدجاجة. وين الدجاجة هلا؟ يا الله منهم اخذوا لي اياها وما عادش رجعت. هني راحت الدجاجة لهونيك؟ ايه، ما عادش رجعت، ما عادش رجعت. شو بدك هلا يعني انت؟ بدي دجاجتي.